اخونا، لماذا علماءكم يموتون على الفراش وعلماءنا يموتون شهداء؟ هذا من رب العالمين. رب العالمين هو بيطعم الشهادة للي بيحب وما بيطعم الشهادة لشخص ثاني، حسب. يعني هسه الله ما يحب العالم من علمائك، الاثنين، الثلاثه؟ مو كل علمائك يموتون على الفراش وكل علمائي يموتون على الشهاده. هسه الواحد، اثنين. هاي من تقسيم رب العالمين. رب العالمين هو بيطعم، يعني ممكن يطعم الشهادة لانسان بافريقيا يدافع عن بلده، هذا شهيد لو مو شهيد اذا استشهد ودافع عن بلده؟ لا، انا ما جاي احكي على اسس دوله، فهمني. هسه هذه الدولة يكون فيها سنة او شيعه، لا لا، انا جاي احكي على اطار اهل العلم، العلماء. يعني انت جاي تتكلم على مجموعة علماء بالعشرات، ما معقول هذول كلهم الله ما موفقهم، وهم علماء التوحيد والذين يرشدون الامة الى الصواب والذين يفتون بالجهاد. ما معقول الله واحد منهم أكبر. عالم ما يموت ما تكبير. يموت شهيد. تكبير، الله اكبر، لا اله الا الله.